تعرف ايه اللي حصل للشخص ده خلى قصته بقت اغرب جريمة في تاريخ كندا كلها، وسبب موته فضل لغز لمدة 44 سنة. لا يعرفوا هو مين ولا مات ازاي ولا مين اللي عمل فيه كده. الجثة لما لقوها كانت مشوهة واعضاؤه التناسلية ما كانتش موجودة، لقوها مقطوعة لدرجة انهم ما قدروش يحددوا اذا كان راجل او ست بسبب ان ملامحه كانت متحللة. والمكان اللي لقوا فيه الجثة كان اغرب مما تتخيل، والاغرب اكتر ان هم اكتشفوا الجريمة بالصدفة واتطبق عليها مقولة رب صدفة خير من 1000 ميعاد. بس الميعاد هنا كان مع الشرطة الكندية، ومن هنا اتفتحت اغرب قضية في تاريخ كندا، قضية سام جثة خزان المجاري، الجثة المجهولة. الحكاية بدأت سنة 1977 وبالتحديد يوم 13 إبريل. في يوم من الأيام كانت الحياة ماشية طبيعي جدا في قرية توفيلد الكندية، القرية اللي عدد سكانها ما كانش يتجاوز 1200 شخص. كان في 2 متجوزين، واحد اسمه تشارلي ومراته مافيس ماكلاود. كانوا محتاجين يغيروا مضخة المجاري في مزرعتهم الجديدة اللي هم عايشين فيها، بس بدل ما يشتروا واحدة جديدة ويكلفوا نفسهم قرروا يوفروا فلوسهم ويستخدموا المضخة اللي كانت موجودة في مزرعتهم القديمة اللي سابوها بقالهم كام سنة. المزرعة القديمة كانت على بعد 13 كيلومتر من مزرعتهم الجديدة اللي عايشين فيها حاليا. اليوم ده قرروا ان هم يروحوا للمزرعة ويجيبوا المضخة القديمة، وركبوا العربية واتحركوا، وفي خلال نص ساعة كانوا وصلوا للمزرعة القديمة. اول ما وصلوا ودخلوا المزرعة حسوا بحاجة غريبة، ولقوا حاجات متحركة من مكانها وحاجات تانية ما كانتش موجودة اصلا. مراته قالت له انا حاسة بحاجة مش طبيعية في المكان، فهو حاول يطمنها وقال لها انت بس علشان ما جيتيش هنا من زمان فحاسه ان الموضوع يعني متغير عليكي. فهي اقتنعت واخدوا بعضهم وراحوا الخزان المجاري اللي في المضخه. تشارلي بدأ يفتح باب الخزان القديم، واول الباب ما اتفتح شم ريحة وحشة جدا، بس قال ده اكيد ريحة المجاري، وفتح الكشاف ونزله من الباب. وهنا كانت الصدمة. شارلي اتجمد في مكانه وعينه وسعت وكأنه شاف حاجة صدمته، حاجة مرعبة. لقى في البير حاجة غريبة وبتتحرك في المية، شاف جزمة وشراب عايمين على وش المية. طب ايه اللي جابهم هنا والباب مقفول ومحدش معاه مفتاح المزرعة غيره؟ المهم مد ايده علشان يشيلهم وحس بوزن تقيل كأن في حد بيسحب الجزمة لتحت، ولما شدها جامد لقى رجل انسان طلعله من المية. مراته صرخت بصوت عالي وهو اترعب من اللي شافه وساب كل حاجة ورجع لورا خطوتين وطلع يجري هو ومراته، وفورا بلغوا الشرطة. الشرطة وصلت لمكان الحادثة في خلال نص ساعة وبدأوا يفرغوا الخزان من المية اللي فيه. لكن الموضوع ما كانش سهل، الخزان كان عميق والمية كانت كتير وتقيلة، والموضوع كان صعب لدرجة انهم كانوا بيفرغوا مية الخزان بمغارف الايس كريم، وفضلوا شغالين لكذا ساعة. وبعد مجهود كبير قدروا اخيرا انهم يخرجوا الجثة. اتصدموا من شكلها لان الجثة كانت متحللة بشكل كبير وشكلها مرعب، وكانت ملفوفة بملاية سرير صفرة ومربوطة بحبال نايلون، ولقوا محطوط على الجثة مادة اسمها الجير الابيض. والشرطة توقعت ان القاتل هو اللي حط المادة دي علشان يسرع من عملية التحلل. لكن المفاجأة لما الجير ده اتفاعل مع المية جفف بعض اجزاء الجثة وحافظها بشكل نسبي، يعني حافظ عليها من الاخر. وده اللي ساعد دكاترة الطب الشرعي بعدين. اول حاجة بشعة لاحظها الدكاترة ان الاعضاء التناسلية للجثة كانت مقطوعة بالكامل، لدرجة انهم احتاجوا شهور طويلة علشان يحددوا اذا كانت الجثة لراجل او ست، بسبب ان الجثة اصلا ملامحها متحللة، فده كان مش سهل بالنسبة لهم. الطب الشرعي عمل تشريح للجثة وكشفوا عن تفاصيل مرعبة وتصدم اي حد. اول حاجة قالوها ان الضحية تعرضت لتعذيب وحشي قبل ما تموت، وجسم
جسمه كان محروق وعليه آثار سجاير وحروق كبيرة من مشعل بيوتان. ومشعل بيوتان ده عبارة عن جهاز بيطلع نار بقوة كبيرة وبيستخدم في لحام المعادن. لك أن تتخيل واحد بيتعذب بحاجة زي دي وجلده بيسيح بسببها، متخيل الوجع؟ وكمان الدكاترة لقوا فراغ عند معصمه وحوالين بطنه، وده خلى الشرطة تستنتج إن الجاني كان ربطه بحبل على سرير وقت التعذيب. وكمان واضح على جسمه انه تعرض لضرب شديد واثار الكدمات كانت لسه موجودة رغم التحلل. الجثة كان منظرها بشع لدرجة ان كل حد شافها وصفها بكلمة واحدة بس: ده مش قتل، ده انتقام. بعد كل اللي حصل ده القاتل قرر ينهي التعذيب وطلع مسدس وخلص عليه. اداله رصاصتين على الاقل، واحدة في دماغه والتانية في صدره. وخلي بالك القاتل لسه مخلص، لسه مهمته ما خلصتش. وما اكتفاش بكده، بعدها جاب جير ابيض ورشه على الجثة ولفه في ملاية السرير وربطه كويس وشاله ونقله للمزرعة اللي كان مراقبها وعارف ان اصحابها مش عايشين فيها. ودخل ورماه في خزان المجاري، واول حاجة نزلت كانت راسه. خلى راسه تحت ورجليه فوق وقفل عليه وسابه ومشي وهو متأكد ان جريمته اختفت ومحدش هيدور وراه. بس لسوء حظه ان تشارلي ومراته راحوا المزرعة تاني، ومكان الجريمة الاصلي اللي اتعذبت فيه الضحية فضل لغز ومحدش قدر يوصله. ومن هنا بدأت رحلة البحث: مين الضحية ومين اللي عمل فيه كده وليه اتحط في مكان زي ده بالذات. دكتور من الطب الشرعي خرج بجملة هزت كندا كلها، قال ان دي واحدة من ابشع واكتر الجرائم السادية اللي شفتها في حياتي. الشرطة الكندية بقت تايهة، عندهم جثة بس ما عندهمش اي خيط يوصلهم للجاني، لا بطاقة هوية ولا حد بلغ عن شخص اختفى بنفس المواصفات، ولا حتى قادرين يحددوا ملامحه علشان حد يتعرف عليه، ولا شهود ولا دليل واحد عن المجرم. وكمان بصمات الضحية اختفت مع الوقت بسبب المدة الطويلة اللي قضاها في المية. بس لحسن حظهم ان اسنانه كانت لسه سليمة وحالتها ممتازة. اخدوا كل المعلومات عن اسنانه، زي مثلا شكل الاسنان وعددها واي حشو جديد اتعمل فيها، وتوزعت المعلومات على اكتر من 800 دكتور اسنان في كندا كلها. وكمان نشروا مواصفاتها في مجلات طب الاسنان، بس في الاخر ما وصلوش لاي نتيجة. بعد ما عدى وقت طويل والشرطة الكندية مش عارفين يوصلوا لأي معلومات ولا عارفين يوصلوا لاسمه، في الآخر أطلقوا عليه اسم سام خزان المجاري، لأن الشرطة والصحافة الكندية لما بيلاقوا جثة مجهولة ومش عارفين يوصلوا لأي معلومات عنها بيطلقوا عليها اسم سام. وخزان المجاري ده المكان اللي هم لقوا فيه، وبسرعة الاسم ده انتشر في الصحافة زي النار في الهشيم. وكل اللي اشتغلوا على القضية دي اتفقوا ان هي جريمة انتقامية جدا وابشع جريمة شافتها عينيهم. الشرطة اخيرا قررت تدفن سام بعد ما خلصوا تحقيقات وما وصلوش لأي دليل، والجثة فضلت مجهولة، فقرروا ان هم يقفلوا القضية مؤقتا. فالسلطات قررت ان هي تدفنه في مقابر مدينة ادمونتون. انت متخيل شخص اتعذب واتضرب بالنار واترمى في خزان مجاري، ولما وصل لمرحلة الدفن معرفوش يرجعوا له حقه اللي هو يكون عارف اسمه حتى ويبقى القبر بتاعه معروف. القرية كلها عاشت في حالة من الرعب، والناس كلها بقت تبص في خزانات المجاري بتاعتها اللي يكون في حاجة كده ولا كده، وكل الناس بدأت تشك في بعض، وكل واحد خايف ان القاتل يكون جاره او واحد بيتعامل معاه او صاحبه في الشغل. فالدنيا كانت بايظة بين الناس وكل واحد بيشك في التاني. لكن بعد سنتين من الحادثة، وبالتحديد سنة 1979، الامل رجع من تاني. فريق من العلماء الجنائيين في جامعة اوكلاهوما قرروا ان هم يشتغلوا على القضية، علشان كده الشرطة خرجت الجثة من القبر ونقلوها للجامعة. بعد ما نقلوها اشتغل عليها العالم كلايد سنو وبيتي جاتليف، ودي رسامة طبية. الاتنين استخدموا تقنية حديثة ومن خلالها هيبنوا وجه طيني على الجمجمة علشان يتخيلوا ملامح الضحية وهو عايش. هتقولي وبعد ده كله
وصلوا لإيه؟ اللي حصل إن شكل الجمجمة والملامح والأسنان خلت الدكتور يقول إن الضحية مش أبيض زي الشرطة ما كانت بتقول. قال إن هو من السكان الأصليين لكندا أو من الهنود الحمر، وكمان قدر يحدد عمره وقال إنه تقريبا عنده 35 سنة، مش في العشرينات زي الشرطة ما كانت متوقعة. وكمان من خلال فحص ايده قدر يحدد ان هو كان بيستخدم ايده اليمين. وبعد حوالي 20 سنة وتحديدا سنة 2000 اتعمل شكل جديد تاني لسام في مكتب الفحص الطبي في مقاطعة إدمونتون باستخدام تقنيات أحدث علشان تكون الملامح أوضح وأدق من المرة الأولى. هتقولي يا باشا استنى، انت اخدتني في مرة اولى وبعدين نطيت 20 سنة وما قلتليش ايه اللي حصل في المرتين. هقولك يا سيدي النتيجة اللي طلعوا بيها في المرتين، النتيجة كانت ولا حاجة. الهدف كان من التجارب دي انهم يوصلوا لشكل جديد وادق وينشروه في المجلات على امل ان اي حد يتعرف عليه، لكن للأسف كل اللي عملوه ما كانش كفاية. وفي 2019 الشرطة أعلنت عن محاولة جديدة باستخدام تقنية الحمض النووي DNA. تعاونت الشرطة الكندية مع شركة أمريكية متخصصة في الأنساب الجنائية، وخرجوا الجثة تالت مرة وبعتوها للشركة علشان يعملوا عليها الفحوصات ويشوفوا النتيجة دي هتوصلهم لحاجة ولا لا. وفي سنة 2021 الشرطة الكندية أعلنت خلاص إن هم قدروا يوصلوا لهوية الضحية. الاكتشاف ده حصل بفضل تقنية جديدة اسمها علم الأنساب الجنائي. الشركة الأمريكية خدت عينة من الحمض النووي بتاع سام وقدروا يوصلوا لناس قرايبه بس من بعيد شوية، وفضلوا يدوروا لحد ما وصلوا لعيلته وعرفوا هو مين بالظبط. اسمه جوردون إدوين ساندرسون، أو زي ما كانوا بيقولوا له جوردي. المعلومات اللي اكتشفوها عن جوردي كانت بتأكد حاجات كتير الشرطة كانوا شاكين فيها. كان عنده 21 سنة وقت ما اتقتل، مش 35 زي الدكتور ما قال. وفعلا هو كان من السكان الأصليين لكندا. كمان عرفوا انه كان واحد من الأطفال اللي اتطبق عليهم قانون غريب من الحكومة. القرار كان ان هم ياخدوا اطفال السكان الاصليين من اهلهم ويحطوهم في دار رعاية للتبني، وده يفسر ليه محدش بلغ عن اختفائه، وده يوضح كمان ان هو ما كانش ليه اي معارف في المنطقة. الشرطة عرفت مين الضحية وعرفت اسمه وهو يبقى ابن مين وعنده كام سنة، بس لسه ما وصلوش لمين اللي عمل فيه كده. ولسه لحد النهاردة القاتل مجهول، والله أعلم إذا كان عايش ولا مات. ودي كانت قصة سام جثة خزان المجاري المجهولة. لو عجبك الفيديو ما تنساش بقى اللايك والاشتراك في القناة، فعل زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل الجديد. وانا عارف ان انا بتأخر كتير، بس انا كان عندي ظروف، كان اخويا متوفي، فاتمنى تدعوله وربنا يرحم جميع موتانا. استنوني في الحلقة الجاية. سلام.